يا ربي الله يا خالق يا رب انت كريم لك الخير والنقل بالكاين تاقوا المريض مني تكان ولا شكله وانا تبوني يلا السلام عليكم أبا. ها؟ سينك بتدي؟ ماله؟ أبغى ما نجي. نجيب. نجيب دبيه. ما في راب في واقع. أنا رسمه أبو. أنا بيه. ديشابات. سودي نجيتين. أيوة. سودي دمتي مالين دكام تنيات تمرفه. نيرا تنا كنتس كنا هم دارا قلتي نما تانو. تهانجا تانو مجانا فور دي ما بيه سودي بدي جتة. أبو وقت كتير ما تزين. أوري كم تدور يا مرسل. ها؟ لا مجاني الشيخ. ها؟ المهم حتى بدي. مجاني الشيخ لا درس عربي. تابع بزرلو تا يا أبو. أبيه ما يوكس غني ما لما سودي بدي جتة ما فور هندي ما. من فورا كم؟ سبوا دي انقطع بريك تي مالك ستة أماس ني فورا كارود. دو ورجين ما أقول. متى عيدن تيجدن ما يصير تا ورثي تو ودو كانوا بوساني ما يصير نما شيخات القرآن ما تصبروا جراكينوس. ما سيما. متى يا أبو نمشي جري بعد كذا. نمر ربي خيسو دولار بتدلهم بين شوني. وين لقيسي. أبو سلام عليكم. وعليكم السلام. هاي ما عليه سوى جهاز يا أبو مجاهن. رب ما ولنا في دقيقة. كوي كم ما جي سيدي ما سيدي. سيفودا بخيه برانسي سبخياني بس سانا نجينا بدي. سبوا أني كوري هذا دي متى كجول ما نتاو ترى إنك دكا سيتي ويواتي ميرر لقطة سنجا سيقولوا كتة. أكمل أسوق أنا دينار تابو. أبي ما كنتي رئيس خبر نمني أنا. أدوا كان تنتامي وقال مكان بكمل كده دينه ريسكين تبي ما فود ريسكين بتجي تيم برا تنا تدري. لكن بيشينكان لكن كمادو. أكمل جرورم تو كتورم تو لكن. يو بيشينكان بتولي. أسي أتي متي أنا ميفورا. يو بيشينكان ببدي. هذا توري باتي سيفي بودي. ها؟ أكاسيزي. تروبا. أنترواني جونكو بودي. نشوفي بربرة. ميكتا ميلا بغارة. ميلا بغارة كتا. يا أبو فرابني. فرابني. فرابني سلاتين. لا فرم بنوت. أبو بودر أساتي ما. فرابني مجاهنا كمان عارسي ولا راسي بوزو. تو نقول جاو قلتي أنا نقول مونا بدين في الدين مونا ما. وي أنا كبيني الدوم كبنا نجيخا. ما خينا أنتك. أيوة. أبيه كجيبا إلما نمر كجيبا ديسا إلمو نجا كنجا من أبايسي ريسي كوكو يا تردي بافر بوتي نرتي بابو وجاو راتي وغلو جيت جيت ما خينا كبنا نجينا. أخلا زبيران ديمون وين أما ديوتي رتي لا داون. رزقي مالا نتبغى نجتي أخاف. يوم فودي كينجي رزقي مي رتي أنا بس بدي أتومنو أنا نريد تام جا سانو جا كنا تاني رتي دمو. أبوي نسيجر نعمل. آمنا نانجا. آمنا لا. آمنا تيجي تنو دلار كنا مو. نفسي. ما هو إسينا فكرت مين. إسينا فكرت فلو في رابين. فولا مو. هاي. نقدر ما ميجو ورقة في دسرة ما شاء الله هو ما سيجون كم. لا ما كم ولا لا. أتيجا مين هم مريدين. ولد الجاناتي أبو سيتي ما خينا كبسون نجرسيسة دانو تابع. ما خينا لا يا هذا دي ما خينا جت واجب تجمع كيسا ولا ما خينا ما خينا بانك جالس كتو تابع بنيجي نودو كتو تابع. إن شاء الله ما يجي نفوقي هدي أبيات إيجين كان. وخلاص من خايف خجيبك أنا خجيبتي بتاع خجيبتي فتالقى كيوما لما تعرض عندك كيف تنام ما تفي سيارتي تجري في شغل تسيجل ديم كابدو قال ورموك سيم ما نام يوجع تفور يوجع بتورك يوجع بخينا جال تروح سيجال
Naam, amma kinaan qaba silaamumaan qabu naan jee aadiidha jalaan dhufa rakkoon qaba makinaan qaba yoo deemtee as deemte makinaan gubbaatee galtaa naan jeemi sanumaaf hin dhufeeba. Namni wal jaalatu waan hundatti dhaqqaba. Egaa jaalala naaf hin kennine inni makiina natti hime malee. Bar gowwaa guyyaa. Kanaafuu gaa kalaas akkasirra deemu marra naa jira ga'aan kalaas kana naan jedhu.